यानी इस्लाम बच्चों के लिए। इस प्रोग्राम में कुरान और हदीस के क़िस्से और वाक़यात, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की ज़िंदगी के हालात और इस्लामी तालीमात के अहम वाक़यात पेश किए जाएंगे। इसमें हमारे लिए सबक है, गाइडेंस है और रहनुमाई का सामान है। इसी के साथ साथ इस्लामी तालीमात की वो बातें भी हम आपके सामने रखेंगे जिसमें मॉरल वैल्यूज़ सिखाई गई हैं, ताकि हम अपने अंदर आला कैरेक्टर, आला अखलाक पैदा कर सकें और दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल कर सकें। इस्लाम फॉर किड्स हर इतवार सुबह 9 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। ईटीवी उर्दू पर अगला प्रोग्राम الحجر واذرف دموعك في شوق وفي وله، فها هنا تذرف العبرات يا عمر. هنا أيها الإخوة في الله عبادة دائمة لا تعرف الانقطاع من طواف حول البيت العتيق وسعي بين الصفا والمروة وصلاة وتلاوة لكتاب الله الكريم وتسبيح وذكر ودعاء وحمد وشكر لله سبحانه وتعالى. ومن الطائف حول البيت يستشعر مكانته العظيمة التي بوأته مكانة في نفوس أبناء الإسلام. الطائف يقترب من هذا البيت وهو يقترب من الله بالوصول إلى بيته المعظم، فيكون أقرب ما يكون إليه عند بيته اتباعا لسنة الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم وتسليما مطلقا بعبادة الله. قال تعالى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. يا لها من مكانة ورفعة عظيمة منحها الله لهذا البيت. ليس في ذلك فحسب أيها الأخوة في الله، بل لأن الله سبحانه وتعالى قال فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، آمنا من كل خوف، آمنا من كل عدو ومن كل ما يصيب الإنسان من وصب أو سوء. وهذا هو سر تعلق ملايين البشر من المسلمين بالكعبة المشرفة الغراء وانجذاب أفئدتهم إليها في كل صقع من أصقاع المعمورة. أيها الإخوة في الله، لحظات ويرفع المؤذن الشيخ أحمد يونس خوجة أذان صلاة الفجر لهذا اليوم من رحاب بيت الله الحرام في مكة المكرمة.
أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا ونبينا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رسولا. رفع صوت الحق أيها الإخوة في الله مناديا لصلاة الفجر لهذا اليوم الأول من
من شهر شوال لعام 1434 للهجرة. وسنبقى معكم في هذا النقل الحي المباشر عبر شاشات القنوات التلفزيون السعودي والقنوات الفضائية والإذاعية المشاركة معنا في هذا النقل ريثما تقام الصلاة. هذه الجموع أيها الإخوة في الله الذين جاءوا من كل مكان ليشهدوا فضل الصلاة هنا لصلاة الفجر وصلاة العيد لهذا اليوم، وهم على كثافتهم العددية يسيرون بنظام وانتظام في حركة منسابة إلى أروقة المسجد الحرام في مكة المكرمة بفضل ما هيئ له من استعدادات وتجهيزات في هذا اليوم المبارك. أسماء كثيرة مختلفة ولغات متعددة وألوان كثيرة تنصهر هنا أيها الإخوة في الله في بوتقة واحدة وتلتحم قلبا وقالبا لتوحيد الله وطاعته والرغبة في نيل عفوه ومغفرته ورحمته. بقعة طاهرة تهفو إليها القلوب في خلواتها وتستحضرها الأرواح في صلواتها وتشتاق إليها النفوس وتحن إليها الأفئدة حنينا لأول بيت وضع للناس، والإنسان مجبول على حب أول بيت بفطرته التي فطره الله عليها. واستجابة لدعاء سيدنا إبراهيم عليه السلام فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم، وقد تحققت هذه الدعوة حتى صار الشوق إليه جاذبا للأرواح التي تهفو لمعانقة ثرى هذه الرحاب الطيبة المباركة. سبحانك يا رب، هنا المساواة الحقة، هنا تتجلى صورة المساواة والعدل والحق والخير لدين المساواة والعدل والحق والخير. لا فرق بين صغير أو كبير أيها الأخوة. الآن تقام أو لحظات وتقام الصلاة إن شاء الله. سبحانك يا الله، لا راد لأمرك ولا معارض لفعلك، تصرف الأمر بحكمتك وقدرتك وعدلك. الملك الحق الذي بيده ملاك كل أمر، مقدر الآجال والأعمار، فلا يتأخر شيء عن ميقاته ولا يتقدم ولا يبرح محله الذي كتبه الله له إلا بإذنه. يحيي ويميت ويعز ويذل ويغني ويفقر ويشفي ويمرض دون أن يشغله شأن عن شأن. سبحانه من خالق قدير وعالم بخلقه بصير، وأول ليس له ابتداء وآخر ليس له انتهاء. سبحان من عنت الوجوه لوجهه فما له ند ولا شبيه. سبحان المنعم المتفضل والمعافي المشافي والراحم الرحيم. أتقن ما صنع وأبدع ما خلق، وجميع خلقه تحت علمه وفي قبضته. يميتهم ويحييهم، يصورهم في الأرحام كيف يشاء. ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، يدبرها كيف شاء
وقلوب العباد بين إصبعيه يقلبها كيف شاء، نواصيهم بيده، عدل فيهم قضاؤه، لا راد لعذابه إن نزل ولا رافع له إن حل. يخلق ما يشاء ويفعل ما يريد، قائم بنفسه مستغن عن خلقه، مفاتيح الغيب عنده لا يعلمها إلا هو، فلا تعلم نفس بأي أرض تموت ولا تعلم ماذا تكسب غدا. يعطي ويمنع، يخفض ويرفع، فما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فاللهم لك الحمد على ما أعطيت، ولك الحمد على ما منعت. نحمدك اللهم حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، حمدا كثيرا طيبا مباركا. نحمدك حمد الشاكرين المقرين الموقنين المؤمنين بك وملائكتك وكتبك ورسلك وباليوم الآخر وبقضائك خيره وشره. الآن أيها الأخوة في الله تقام الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. سووا صفوفكم ولا تختلفوا، سدوا الخلل. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون الله أكبر
لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وهكذا أيها الإخوة في الله في كل مكان قضيت شعائر صلاة الفجر من هنا من رحاب بيت الله الحرام في مكة المكرمة. وبهذا أيها الأخوة في الله نكون قد وصلنا معكم إلى ختام هذا النقل الذي كنا معكم من خلاله عبر شاشة القرآن الكريم والقناة الأولى والقنوات التلفزيونية السعودية والمشاركة معنا في هذا النقل في رحاب بيت الله الحرام في مكة المكرمة. نعود إن شاء الله فنسعد بلقائكم قبل دقائق من صلاة العيد لننقل لكم على الهواء مباشرة شعائر صلاة العيد من هنا من هذا المكان الطيب الطاهر المبارك. كان معكم أيها الأخوة في الله في هذا النقل من هندسة الصوت عبد المعين برقاوي، محمد عيد، عبد الله فيصل عابد، نواف عدنان الشريف، وريان حمزة. وأخرج لكم هذا النقل سعيد محمد بارضوان، ياسر سليمان عاشور، وعمار إحسان الأمير. ختاما هذا محدثكم من أمام الكعبة المشرفة الغراء سعد زهير الشمراني يودعكم ويسأل الله له ولكم سترا وعفوا وعافية وغفرانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.